assimilation, the right of return, and all the legal framework surrounding all this. In reality, the issue of forced migration is one of our main topics. It's very vital, it's very active, and we think that it is part of how social sciences interact with the community, so that they don't remain a luxury and just a topic of conversation behind closed doors. The Arab Center may مع مجتمعاتها من دون جدية أكاديمية ترسم ملامحها التي تتسم بها عن غيرها، وهو موضوع مثالي ذلك أنه يمكننا من التمييز بين الوجه الخارجي للظاهرة والديناميكيات الاجتماعية والسياسية العميقة. يقدم في الورشة التي تستمر ليومين نحو 20 ورقة علمية تغطي الجزء الغالب من الموضوعات والحالات، وستختتم بطاولة مستديرة تتناول العمل الإنساني في مناطق النزوح القسري. وستوثق أعمال هذه الورشة في كتاب نأمل أن يصدر في العام 2020 ليأخذ مكانه بين الأدبيات الأكاديمية عن ظاهرة الهجرة القسرية في البلدان العربية. الجلسة الأولى ستحمل عنوان الهجرة القسرية العربية، العوامل والخلفيات، وهي الجلسة الوحيدة التي ستكون من 4 أوراق، ولذلك حتى وقتها سيكون وقت أطول، سيستمر نحو 2 ساعات. سنبقى على 11 سيرأسها الدكتور علي الزعتري، وسيشارك فيها الأساتذة الخبراء الموجودين. شكرا جزيلا والسلام عليكم. دكتور حيدر، شكرا جزيلا على التقديم، والشكر موصول طبعا للمركز العربي للأبحاث ودراسة السياسات. أنا علي الزعتري سأرأس هذه الجلسة مع زملاء باحثين في 4 من المواضيع المهمة. الدكتور يحيى الكباسي سيتكلم عن العراق ما بعد 2003 والهويات من جنوب إلى شمال العراق، والدكتور حسن الحاج علي سيتكلم عن السودان، دارفور تحديدا، والحلول المستدامة في تلك المنطقة إن وجدت. ودكتور موسى علاية سيتكلم عن اليمن والمنظمات غير الحكومية، ومن الجدير التنويه بأن اليمن به نازحين ولكن لم يعطي لاجئين، يعني هذه ملحوظة إلا إذا صححت. والدكتور ماجد حسن علي سيتكلم عن العراق، شمال العراق، الأزيدية المهددة ضمن أقليات أخرى. شكرا جزيلا. طبعا محاضرتي أيضا بشكل عام على النزوح العام في العراق، لكني سأركز على حالة الإيزيدية. طبعا في المناطق المتنازع عليها، أنا جلبت الخريطة لعرضها عليكم. ما هي المناطق المتنازع عليها؟ قد تكون غير معروفة للعالم العربي بشكل عام، لأن في العراق هناك توزيعات أو تقسيمات فئوية. مثلا غالبية الشيعة يتركزون في وسط وجنوب العراق، والسنة في وسط العراق لحد المناطق الشمالية، والكرد في مناطق أقصى الشمال، أي يتركزون في 3 محافظات. المناطق المتنازع عليها هي خط فاصل بين العرب جنوبا وبين الأكراد شمالا، وغالبية الأقليات الدينية والإثنية يتركزون في هذه المناطق المتنازع عليها. لماذا يركزون في هذه المناطق؟ طبعا لها أبعاد تاريخية. أنا أعتقد بسبب الضغوطات الدينية، يعني منذ العهد العثماني لحد تشكيل الدولة العراقية شمالا وجنوبا، نزح المسيحيين واليزيديين والكاكين والتركمان إلى هذه المناطق واستقروا فيها. الأقليات الإثنية، إذا صنفنا الأقليات الموجودة في المناطق المتنازع عليها من الناحية الإثنية، التركمان والشبك والكاكاية
في جدل حول، هناك جدل حول هوية الشبك والكاكاية، لكن التركمان هويتهم واضحة، لكن المذهبين منقسمين بين الشيعة والسنة. أما الأقليات الدينية بشكل رئيسي الإزيدية والمسيحيين، والكاكاية أيضا تعتبر ديانة، لكن هناك جدل حول، يعني هناك جماعة داخل الكاكاية يعتقدون بأنهم ينتمون إلى الشيعة، إحدى الفرق الشيعية، لكن الغالب العظمى يعتقدون أنهم دين مستقل ودين قديم وينتمون إلى العرق الكردي. بالنسبة للديانة الإيزيدية أيضا قد لا تكون معروفة في العالم العربي. أصبحت بعد هجمات عام 2007 وما بعدها 2014 سلط الإعلام كثيرا على الإيزيدية ومتعرض لهم من خلال المجازر والعمليات التي استهدفتهم من قبل الجماعات الإسلامية المتطرفة في العراق. الإيزيدية هي تعتبر ديانة قديمة استوطنت في ميزوبوتاميا وقبل تشكيل الدولة العراقية وبعد تشكيل الدولة العراقية. الغالبية العظمى من اليزيديين يقطنون في العراق وبالدرجة الثانية في تركيا ثم في سوريا. لم يبقى اليزيديين في إيران. في تركيا أيضا حوالي 80,000 أيضا كلهم هاجروا إلى البلدان الأوروبية وغالبيتهم يقطنون في ألمانيا. وهناك جاليات إيزيدية في جورجيا وأرمينيا وأوكرانيا وبقية دول الاتحاد السوفيتي السابق. لا توجد إحصاءات دقيقة حول عدد اليزيديين لا في العراق ولا في خارج العراق، لكن لدي إحصائيات بأن عدد اليزيديين الموجودين في ألمانيا الآن حوالي 200 ما بين 220 إلى 230 ألف. إذا نقصنا منهم 80,000 من يزيدي تركيا، البقية يبقوا من يزيدي سوريا ويزيدي العراق. يزيدي العراق ما في صوت؟ في اوكي. بالنسبة لإحصائيات حول يزيدي العراق لا توجد إحصائيات دقيقة، لكن آخر إحصاء جرى في العراق كان عام 1997، ووزارة التخطيط العراقية اعتمدت على هذه الإحصائية. طبعا الإحصاء جرى عدا مدن إقليم كردستان العراق في ذلك الوقت. ولما صار حرب الخليج الثاني عام 1991 انقسمت اليزيديين بين الحكومة المركزية والمنطقة الكردية، يعني بقي الأكثرية اليزيدية ضمن سلطة الحكومة المركزية، والآخرون المناطق الأخرى أصبحت تابعة للمنطقة الكردية. طبعا صدر قرار بالأمم المتحدة ذاك لحماية هذه المنطقة. حددت وزارة التخطيط العراقية حتى 15 شباط عام 2003 ب 281 و984 ألف نسمة، أي عدد اليزيديين الموجودين في العراق في ضمن المنطقة اللي جرت فيها الإحصاء العام. يعني إذا جمعنا المناطق الأخرى اللي هي 4 مجمعات رئيسية قد يصل عددهم إلى 300 ألف حتى 2003. أما الآن اليزيديين يعتقدون، أو حسب ما أنا راجعت المنظمات والمؤسسات الموجودة في إقليم كردستان، يقدرون عدد اليزيديين ما بين 500 إلى 550 ألف. طبعا هذا العدد يعني غير مسجل رسميا، لكن إنها تقديرات وفق الزيادة السكانية الموجودة في العراق. تاريخ إذا تحدثت عن الجانب النظري لليزيديين، تاريخهم يعني في كثير من تعرضوا إلى الكثير من الهجمات والإبادات منذ العهد العثماني. يعني في الأدبيات اليزيدية يقولون بأنهم تعرضوا إلى 72 حملة إبادة جماعية على أيدي الجيوش العثمانية. بعد تشكيل الدولة العراقية مثل ما حسب ما ذكرت بأن أكثرية اليزيديين أصبحوا ضمن الدولة العراقية، خاصة بعد تسوية ولاية الموصل عام 1925. أيضا اليزيديين واجهوا مشاكل مع الدولة
الجديدة. في عام 1925 حصل ثورة أو تمرد ضد السلطات البريطانية والعراقية معا. وعام 1935 أيضا تمرد اليزيديون في سنجار لأسباب، كان هناك عدة أسباب حول هذه التمردات، من بينها سياسة استيطان العشائر المسلمة في المناطق اليزيدية. اليزيدية باعتبارها ديانة غير مسلمة، لهم مكانتهم الجغرافية، لهم مناطقهم الخاصة، يعتمد يعني مجتمع ريفي يعني بشكل عام يعتمد على الزراعة. عام 1964 أيضا حصل التمرد ضد الحكومة المركزية. طبعا هذه التمردات وفق الوثائق العراقية بأنهم الحكومات العراقية حاولت فرض التجنيد الإجباري، لكن الحقيقة أنا اكتشفت الكثير من الوثائق البريطانية خاصة القنصليات والسفارات تبينت بأن قادة التمرد أو قادة الثورات اليزيدية كانوا يطالبون باسترجاع أراضيهم من العشائر العربية اللي جلبتها الحكومات العراقية وأخذها منهم واستيطان العشائر العربية في قراهم. بطبيعة الحال هذه التمردات آخرها كان عام 1964 انتهت، ومنحت الحكومة العراقية يعني فرصة لإعادة أو وضع خطط جديدة للسيطرة على اليزيديين بشكل عام. وطبعا في مرحلة السبعينات تم تدمير الكثير من القرى اليزيدية وتم تجميعهم في المجمعات السكنية، يمكن نسميها أيضا مجمعات قصرية، لأنهم كانوا يعيشون على الفلاحة وفي قراهم. يعني لم يبقى قرية غير مدمرة، جميع اليزيديين يعني تم تجميعهم في مجمعات. وفي أنا راجعت الخرائط أيضا وضعت الخطط لجلب المسلمين والعرب حول المجمعات، لكن حرب الخليج الثاني عام 1991 حالت دون تحقيق ذلك واستمر الأمر. طبعا الجدل مستمر حول مسألة الهوية مثل ما ذكر الأخ يحيى، يعني الصراعات الهوياتية في العراق موجودة منذ القدم. اليزيديين أحيانا يعتبروا أنهم من العرق العربي، والأكراد أيضا يعتبرون من العرق الكردي، لكن في الآونة الأخيرة هناك تحولات حول مسار الهوية، وأنا أيضا عملت بحوث حول هذه المسألة. أنا أعتقد حسب دراساتي بأن اليزيديين يتوجهون نحو هوية جديدة اللي هي بالإنجليزي نسمي ethno-religious minority، يعني هي ديانة وأثنية. نعم، يعني فيها تتوجه نحو هذا الاتجاه. هذا طبعا بشكل نظري تناولت اليزيدية حتى تكون معروفة لكم. أعود إلى الجانب، طبعا محاضرتي تنقسم إلى قسمين، قسم نظري وقسم ميداني حول مسألة النزوح خاصة. طبعا اليزيديين لم على عكس المسيحيين واليهود، اللي طبعا اليهود خرجوا من العراق، بقي حوالي لحد 2003 حوالي 8 أو 9 عوائل يهودية. أما الهجرة المسيحيين أيضا بدأت من الستينات من العراق. اليزيديين لم يتعرضوا للنزوح الداخلي عدا مثل ما ذكرت بتدمير القرى في عهد حكومة البعث، يعني 68 عام 2003. بعد 2001 بدأت هجرة اليزيدية من العراق إلى الدول الأوروبية، لكن بعد 2003 حصلت موجات نزوح داخلي، خاصة أصبح الأقليات الغير المسلمة تحت أهداف يعني الجماعات الدينية المتطرفة، خاصة تنظيم القاعدة اللي يعني ضرب اليزيدية في أكبر عملية عسكرية في العراق منذ الاحتلال الأمريكي لحد 2007. أكثر من 800 مواطن تعرضوا للقتل وال يعني جروح. لهذا يعتبر اليزيدية من الحملة اللي تعرضوا لها في عام 2007 بأنها عملية إبادة جماعية رقم 73. وبعد ذلك كان هناك اغتيالات كثيرة، ونزح الكثير من الذين كانوا يعملون في مدينة بغداد وجنوب العراق في العهود السابقة، جميعهم نزحوا إلى المناطق الكردية. في 2014 اللي هو معروفة هجوم داعش على
مدينة محافظة نينوى ومنطقة سنجار وسهل نينوى اللي هي سنجار وسهل نينوى بالإضافة إلى كركوك، هي مناطق تعتبر مناطق متنازع عليها. في بداية الهجوم نزح 100,000 يزيدي إلى جبل، يعني لأن هناك جبل في منطقة سنجار حصين جدا. أما البقية استطاعوا الهروب عن طريق سوريا اللي فتح الممر لهم قوات سوريا الديمقراطية، أو في ذلك الوقت كان يسمى PYD أو YPG، يعني تسميات كثيرة، اللي هو فصيل كردي في سوريا. فتحوا ممر وسمحوا لهؤلاء اليزيديين باللجوء إلى سوريا، ومنها نزح الكثير منهم إلى العراق. ما يزال هناك نحو 10,000 يزيدي عراقي في مخيم نوروز في سوريا تحت الحماية القوات الموجودة في شمال شرق سوريا. أما البقية كلهم وصلوا إلى مخيمات أقليم كردستان. هناك 18 مخيم الآن موجود في أقليم كردستان، معظمهم يستوطنون ضمن محافظة دهوك اللي هي منطقة نفوذ الحزب الديمقراطي الكردستاني. وحسب أنا أجريت بحث ميداني لمعرفة أعداد النازحين، هناك أعداد متضاربة في البداية، يعني في بداية الهجرة أو النزوح العفو، سجل 360,000 نازح يزيدي في المخيمات. قبل ما أجي إلى الدوحة، يعني قبل 3 أيام أو 4 أيام، راجعت الدائرة. هناك مجلس شؤون اللاجئين التابع للحكومة المحلية في محافظة دهوك يسجل ويتابع هذا الموضوع بشكل دقيق. قد تكون الأرقام مبالغة فيها، لكنهم انطوني رقم جديد يقال بأن عدد اليزيديين الموجودين في المخيمات 18 اللي ذكرتها يعني حوالي 190,000. أنا سألت أين ذهب البقية، قالوا إنهم رجعوا إما إلى سنجار أو إلى خارج العراق، لا يعرفون أين ذهبوا. أنا أعتقد بأن ما بين 80 إلى 90% من الذين هاجروا بعد 2014 إلى ألمانيا وبقية الدول الأوروبية، وبعض الدول الأوروبية أيضا يأخذون اليزيديين، يعني يمنحونهم اللجوء، خاصة الذين تعرضوا للاضطهاد والسبي على يد تنظيم داعش. أما أعتقد ما بين 40 إلى 50,000 رجعوا إلى سنجار. طبعا بعد 2014 تغيرت ميزان القوى في المناطق المتنازع عليها. مثلا منذ 2003 لحد 2014 المنطقة رسميا تابعة للحكومة المركزية، لكن أمنيا كانت تحت سيطرة البشمركة الكردية والمنظومة الأمنية بشكل عام، يعني الجهاز الأمني والمخابراتي. بعد هجوم داعش انسحبت هذه المنظومة الأمنية، وأيضا خسر الجيش العراقي، يعني خسر الأراضي واسعة اللي هي معروفة إعلاميا. الآن هناك مثلا خاصة بعد خسارة داعش تأسست أحزاب سياسية يزيدية، وهذه الأحزاب السياسية شكلت أيضا فصائل عسكرية. يعني قبل هجوم داعش كان هناك حزب يزيدي واحد، الآن هناك 3 أو 4 أحزاب يزيدية في هذه المنطقة، وغالبيتها لديها أجنحة عسكرية. مثلا هناك جناح عسكري تابع للحشد الشعبي اللي هو وحدات لالش، تسمى وحدات لالش. هناك قوات حماية شنغار أو سنجار تتبنى إيديولوجية زعيم حزب العمال الكردستاني، أحيانا تتهم بأنها فصيل تابع للحزب العمال الكردستاني التركي، عبد الله أوجلان. هم يقولون بأننا نتبنى فكر هذا قائد الحزب، لكن انهم يتهمون خاصة من قبل تركيا وبعض الفصائل ايضا الكردية بانه فصيل تابع او جناح خاص للحزب العمال الكردستاني او PYD في سوريا. المهم هذا ليس موضوع. هناك فصيل اخر يعني قائدها حيدر ششو يقول قوات حماية ازديخان. ازديخان ايضا تسمية تاريخية يطلق على المناطق تواجد اليزيديين في اي مكان.
وهناك قوات تابعة للبيشمركة الكردية أيضا بقيادة قاسم شاشو. طبعا كل هذه القوى متصارعة مع بعض أو تنافس بعضها البعض، وهذه بحد ذاتها تشكل عائقا لعودة النازحين إلى مناطقهم أو حتى إذا كان هناك عوائل تريد الرجوع إلى مناطقهم، فهذا الأمر طبعا يبقى عائقا أمامهم للرجوع إلى بسبب عامل الصراع. طبعا إذا كان لدينا الوقت أوكي. هناك عدة عوامل تعرقل عودة النازحين اليزيديين إلى سنجار وبقية المناطق في المناطق المتنازع عليها. ذكرت صراعات القوى المسلحة والميليشيات هناك. أيضا هناك عامل آخر مهم جدا اللي هو منطقة سنجار والبيوت اللي فيها مدمرة بشكل شبه تام. فإذا كانت البيوت مدمرة فبمعنى لا توجد الخدمات، لا توجد الماء، لا توجد الكهرباء، فإذا كانت هناك عائلة تريد الرجوع فكيف لها أن ترجع؟ لا يوجد اهتمام لا من الحكومة المركزية ولا من حكومة إقليم كردستان لإعادة أعمار هذه المناطق، يعني لا توجد خطط واضحة لإعادة أعمار هذه المناطق على الرغم من انتهاء دور داعش في هذه المنطقة. العامل الآخر أنه أثناء هجوم داعش انضم الكثير من أبناء العشائر العربية في المنطقة إلى تنظيم داعش، خاصة العشائر السنية اللي كانوا على علاقات طيبة مع اليزيديين في السابق، لكن تحول الأمر بعد هجوم داعش بشكل واضح بسبب الموجة التدين والحملات الإيمانية اللي صارت في العراق، أثرت على العلاقات الاجتماعية والنسيج الاجتماعي في المنطقة. فالمناطق اليزيدية في سنجار يعني هم على جيران لبعضهم البعض. في حالة رجوع الناس إلى هذه المنطقة أكيد ستكون هناك انتقامات اجتماعية. يعني المنطقة تحتاج إلى حملات بناء السلم الاجتماعي، فهذا الأمر أيضا غير وارد لحد الآن، ولا توجد أي خطط واضحة للحكومات المحلية والإقليمية وحتى المركزية لمعالجة هذه المسألة. هناك انتشار كبير للألغام والمتفجرات في البيوتات، يعني مثلا أحيانا نسمع بالإعلام تحدث انفجار في بيت أو في منطقة الأجهزة الأمنية لم تستطع إزالة هذه الألغام. بسبب ضيق الوقت لأخذ كل الوقت الأستاذ يحيى، فلا أختتم محاضرتي بشكل مختصر. شكرا جزيلا. يعني شكرا. طبعا احنا تناولنا يعني 4 مواضيع في غاية الأهمية، والوقت يعني صعب في التوزيع بطريقة عادلة، لكن